كل يوم عم اكتشف شغلة جديدة فيكي. معقول ما بعرف انه مرتي حبيبتي بتعزف هارمونيكا؟ كنت أعزف أنا وصغيرة، فكرت حالي نسيت بس طلعت بعدني ذاكرة. محتفظة فيها وانت صغيرة؟ ايه. مين هداك إياها؟ بيي الله يرحمه. ريم حبيبي، فينا نحكي شوي؟ فينا نأجل الحكي لبعدين؟ بتعرفني ما بحب أحكي الصبح. ما أنت ما بتحبي تحكي الصبح ولا المساء ولا بأي وقت عم تحبي تحكي معي. فيني أفهم ليش عم تهربي مني ريم؟ ليش عم بتزيدها شوي هادي؟ هادي فيك تذكريني آخر مرة قعدتي فيها حتى غمرتيني، آخر مرة قلتي لي أنا بحبك، آخر مرة حسستيني بهذا الشيء؟ فيني أفهم آخر مرة نمتي بتختي؟ شو عم يصير معك أنت؟ أنا اللي عم زودها ولا أنت اللي عم تزوديها؟ أنا ولا أنت؟